هلو حبايبي الحلوين جونيور 5 عاملين ايه؟ النهارده ان شاء الله هنبدا مع بعض ليسون 3 في كونسبت 2 بعنوان fresh water a precious resources. يعني ايه؟ يعني بيقول ان الميه العذبه اللي موجوده على وجه الارض دي تعتبر من المصادر الثمينه، المصادر ذات قيمه مهمه جدا. يا ترى ليه؟ قال much of the study of water is focused on fresh water. يعني كل ما نيجي نتكلم عن الميه نقول fresh water. هي مهمه للدرجه دي؟ ونعمل زوم على الفريش ووتر كده قوي ليه؟ قال لك يا سيدي علشان ايه؟ due to its vital importance to human. يقول ان هي مهمه بالنسبه للانسان علشان هو بيستخدمها في كل العمليات الحيويه بتاعته. طب ازاي؟ قلنا قبل كده ان الانسان بيستخدمها في ايه؟ ان هو يشربها، ان هو يستخدمها في الغذاء، وان هو يصطاد منها السمك وكل الحاجات دي، صح ولا لا؟ يبقى الانسان محتاج الميه العذبه في كل الحاجات دي، يبقى لازم ان احنا نهتم بيها ونهتم بدراستها ونعرف ازاي نحافظ عليها. قال لك يا سيدي كمان finding and preserving fresh water is one of the major challenges of this century. يعني بيقول علشان احنا نحافظ على الميه اللي احنا بنلاقيها، الميه العذبه دي، علشان احنا نوجدها او نلاقيها ونحافظ عليها، دي تعتبر من التحديات الرهيبه والكبيره قوي اللي احنا بنهتم بيها في القرون الحاليه دي. وبيقول كمان ان fresh water resources on earth are limited. وعرفنا قبل كده في الليسونز اللي فاتت ان ليه الميه العذبه تعتبر محدوده. limited يعني محدوده. لذلك without the right balance، بدون اهتمام ان احنا نحافظ عليها او نتعامل معاها بشكل مظبوط of using fresh water in a community leads to the occurrence of water imbalance. يعني ايه؟ يعني بيقول لو احنا ما اهتمناش بيها وحاولنا ان احنا نحافظ عليها وان احنا نستخدمها الاستخدام السليم، ده هيأثر عليها. occurrence هيسبب ايه؟ occurrence of water imbalance، عدم توازن في وجود الميه. ساعات تلاقي الميه كتيره وفجأة تلاقيها قليله قوي كده يعني. فبيقول causing ايه droughts or floods. يعني ايه droughts يعني الجفاف، الميه تقل وتلاقي الارض تتشقق من كتر ما بقاش فيها ميه. or floods يعني الفيضان، ان الميه تغطي الارض وتبهدل الدنيا وتوقع بيوت وتدمر الدنيا. ده كله بسبب ايه؟ بسبب الامبالانس. يبقى استخدام الميه بطريقه ايه؟ غير متزنه، بطريقه مش صح، اوفر قوي، او ان احنا نهدر فيها. تمام؟ طيب بيقول كمان ان humans use some strategies to control and conserve fresh water for their needs such as. يعني ساعات كمان الانسان بدأ ينتبه ويستخدم استراتيجيز، يعني طرق علشان يتحكم في الحفاظ على الميه العذبه دي، وان هو ما يدمرهاش لدرجه ان هو بعد كده يقعد يعيط على ان هو مش لاقيها ويدمر. الانسان هيموت وكل الكائنات الحيه هتموت، صح ولا لا؟ فقال خلاص انا هقف لنفسي وقفه سليمه وابدا اقول ان انا هعمل building dams across rivers. يعني انا هبدا ابني اللي هو السدود عند الانهار علشان احافظ على الميه واوفر فيها. يعني احنا مش محتاجين ان مثلا في الجزء في الميه غير الحبه الصغيرين دول، خلاص يبقى نستخدمهم. طب انا دلوقتي في جفاف، هنبدا نرفع ابواب السدود ونبدا نفتحها علشان نبدا نخلي الميه تتحرك وتتجدد. كمان يقول لك changing the path of water to irrigate crops. يعني ايه؟ يعني مثلا ابدا احفر ترع صغيره علشان تتجه ناحيه الكروبس اللي هي المحاصيل وتخليها توصل الميه للنباتات وتقدر ان انت تزرع بسهوله. ما تبقاش عايز تروح للنهر عشان تروح الزرع عندك انت. طب ليه؟ ما احنا نحفر حفره ونبدا نطلع مسار جديد من النهر صغير يبدا يروي بقيه الاراضي الزراعيه ونوفر برضو في الميه، صح ولا لا؟ تمام، برافو عليكم. يبقى هي دي الطريقه اللي الانسان وجد ان هو بيها هيقدر ان هو يحافظ على على الميه ويوفر فيها علشان ما يتدمرش ويأذي نفسه بعد كده.
فبيقول كمان ان these human activities ساعات الانشطه بتاعت الانسان اللي هي الامبالانس اوف ووتر ذات ليد تو بتسبب ايه؟ احنا قلنا ان الامبالانس عدم التوازن في استخدام الميه ممكن يسبب حاجتين، دروت يعني جفاف، وفلودز يعني فيضان. دروتس يعني جفاف، يعني نقص شديد في الميه. فبيقول لك ايه؟ ستورج شورتج اوف ووتر ان سام بليسز، يعني نقص حاد جدا في الميه في اماكن معينه من الارض. وفلودنج يعني فيضان ان سام اذر بليسز، يعني اللي هو كميات الميه ترتفع قوي عن منسوب المسطح المائي ويبدا يغرق كل البلد دي او القريه دي او المكان ده كله. يقول كمان عندنا حاجه مهمه جدا عايز انبهك ليها. احنا كده خلاص نعتبر خلصنا كلام عن الامبالانس بالنسبه للووتر والانسان عمل ايه علشان يحافظ على الميه. دلوقتي بقى عندنا حاجه اسمها ووتر شاد. يعني ايه ووتر شاد؟ قال لك ووتر شاد دي معناها ان هو منطقه في الارض بيتجمع فيها الميه من مسطحات مائيه مختلفه. تعال نشوف ازاي. بيقول لك it is an area of land، يعني هو مكان في الارض where water from different sources flows towards a common location usually an ocean. يبقى هي مكان في الارض بتتجمع فيه الميه من مصادر مختلفه من المسطحات المائيه اللي بتبقى running، بتجري بتتحرك، وبتتجمع في مكان معين usually، يعني احتمال يكون مثلا المكان ده اوشن، محيط، سي، بحر، or other large water body، او كمان ممكن يكون مسطح مائي كبير. يبقى هي ووتر شاد ده معناه ان هي ميه اتجمعت من مصادر مختلفه، جت بقى جمعت في في مكان واحد، في مكان مشترك. الميه دي جايه من كذا مصدر مائي، كذا مسطح مائي اتجمعت في مكان مشترك. المكان المشترك ده ممكن يكون اوشن، محيط، ممكن يكون بحر، وممكن يكون لارج ووتر بادي، ممكن يكون مسطح مائي كبير. تمام. بيقول كمان اخر حاجه في الليسون بس ركز معايا فيها. بيقول when there is more rainfall، لما يكون بيسقط امطار ويهطل الامطار بكميه كثيفه او كتير قوي، the level of water in rivers or streams will increase causing floods. يعني بيقول لما الامطار تسقط بكميات رهيبه في اماكن معينه في الارض، ده هيسبب الاندفاع القوي والكتير، وتلاقي منسوب الريفرز والستريمز يبدا يزيد ويرتفع عن الارض، فيبدا يغرق الارض ويبدا يمشي على الارض ويبدا يغرق البلد دي، ويبدا يخلي الارض تغرق بالميه. لكن when there is too little rainfall، لما الامطار تكون قليله قوي قوي قوي، the level of water in rivers or streams will decrease، هتبدا منسوب الميه اللي في من الانهار والستريمز دي تقل جدا جدا جدا، فتلاقي الميه جفت من الميه. يعني جفت من الميه؟ يعني منسوبها ناقص قوي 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 عن المعتاد. so this water body may dry up drought، يعني ده هيسبب لنا الجفاف. يبقى المسطح المائي لما يحصل فيه الميه تبدا تقل، يبدا المنسوب بتاعها يقل، يحصل جفاف للمنطقه دي والمكان ده. but when there is water balance، لما تكون الميه في حاله اتزان، rivers or streams will have a constant source of fresh water، هتكون الريفرز والستريمز مسطحات مائية دايما بتوفر لنا المية العذبة، ولا بيحصل فيها فلودز ولا بيحصل فيها دروتس. تمام. يا رب يكون درس سهل وبسيط عليكم. في حاجات كتير مشتركة او بيكمل الكلام اللي كان بيقوله في الليسونز اللي فاتت. عايزاك تكون مجمع كل الليسونز اللي فاتت قبل ما تسمع الفيديو ده، علشان تكون دايما ماشي خطوات سليمة. لو احتجت اي حاجة اكتب لي في الكومنتس وانا معاك في اي وقت، وباي باي.